Hi، كيفكن يا حلوين؟ شو الأخبار يا جماعة؟ ليكوا الوردات والحركات يا جماعة. اجيت رفيقتي فتحت صالون، okay، اسراء فتحت صالون Soul Beauty. فاليوم جاي دلع حالي، يعني بدها تدلعني. قالت لي تعالي بعمل لك حمام مغربي وبعمل لك make up وبعمل لك سشوار. so اسراء بتعرفوها انتم، هلا بصور لكم اياها. هي اللي بتعمل لي make up دائما، مبدعة مبدعة اسراء. وعن جد كثير مبسوطة لها بالصالون، بجنن. مثل الأميرة بحس لما بحضنه بكون، يا قلب طيب دافي صافي حساس وحنون، يا جذب واللمتان ما في حكي بينقال، رؤياك يلا تعال كحلي هالعيون ليلي ليلي. إسراء business woman، شو هالصالون ال wow؟ يعني شو هال design ال wow، بجنن. اللمبات احلى شيء. اللمبات اختيار والدة بيسان. صح، ماما اختارتهم فخلص قلت لها احلى شيء. لا والله كله حلو، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اليوم يا جماعة حتشوفوا بيسان.